قولوا لي واش عمركم شفتيو بحال هذا المنظر هذا؟ شوفوا هاد الغيامه هابطة هي على البحر. شوف شوف، والله ما تقول لي هادشي غير متخوكي، راه ما يمكنش. ها هو الجبل كيفاش داير، راه هو الجبل الفوق كاين. شو هاد الغيامه هابطة هي على البحر، هي على البحر. عرفتي راه واحد المنظر راه ما يمكنش صراحه. يمكن نهارنا الثاني الغيامه قالت. هنا واحد شوية كاين، ولكن هاد الغيامه هادي اللي على البحر ما عمرنا شفنا في حياتنا شي حاجة بحال هكا. والله بحال شي جبل جليدي واقف en face معاك. بالضبط، بحال شي جبل ديال الثلج. كنا قلنا لكم ذاك النوبة اننا خاصنا ضروري نوليو نرجعوا لهنايا باش ندخلوا نشوفوا البحر كيفاش داير، وتشوفوا قريب. نتوما البحور كيفاش دايرة. أييه. بحور ولا البحار؟ البحار. البحار كيفاش دايرة. غادي نديرو واحد le tour bateau صغير اللي غادي يقربنا les falaises، ونمشيو هكا جنب جنب الجبل ونشوفوا البحوره من منظر اخر. كنا فايت درنا هاد le tour شحال هادي وكان عجبنا الحال بزاف. هاد النهار غيتاتون اي بحر دزنا حداه غادي تقولنا السمية ديالو والمعلومات كاملين اللي خاصكم تعرفوا عليهم. هاد المهمة عاد عطيتها لك دابا، عاد دابا مهمة sur place. تفقناش عليه. لا لا، الخدمة درتي لي. ايوا واش غادي دير لك انت اللي عارفه البحور؟ اش غادي دير لك؟ لا لا، الراحة مع هاد السيد ما يمكنش، لا حول ولا قوة الا بالله. هذا هو البحر الاول اللي غادي نشوفوه، هذا هو اقرب واحد للمرسى وهو اللي مشهور بزاف هنايا في الحسيمه، حيت هو اللي في ال centre اللي سميتو كيمادو. بحر اللي زوين بزاف، الماء ديالو صافي، وهو اللي درنا فيه الكاياك. غير ما عرفتش علاش تحط في هذيك la liste ديال البحوره اللي قرابين للميناء، فماشي واعر بزاف انه الواحد يعوم فيه، ولكن الماء صراحة صافي كيبان واعر، ولكن يمكن la qualité ديال الماء حيت قريب للميناء هابطة واحد شوية عليها. حنايا جينا نديرو فيه الكاياك وتقدروا ديروا فيه des activités وحده اخرين. وهذه اللي مورايا دابا بلاج المطاديرو اللي كنحماق عليها بزاف بزاف. une plage بعدا مهمة للدراري الصغار حيت ما فيهاش الغرق بزاف. كنا فايت عملنا فيها شي جوج ثلاثة ديال المرات فاش كنجيو، فين ما نجيو من شي activité كنلقاوها قريبه لينا، حيت وسط المدينة كيوصل لها الطاكسي، كتهبط لها الطوموبيل facilement، كتحط حدا البحر. كما قلت لكم بلاصة ما فيهاش الغرق بزاف، مهمة للدراري الصغار، بلاصة كاينه فيها الغرق جهة الجبل، واحد الماء صافي كيحمق. بلاج ما عندي ما نقول عليها، كتحمق. هادي la plage كالا بونيتا حتى هي الماء ديالها صافي. شوف ما بقاش نقول لكم ما صافي، حيت البحورات الحسيمه كلهم الماء ديالهم صافي وكيحمق. حتى هي كيوصل لها الطاكسي، حتى هي كاين فيها parking كيوصل حتى الماء، يعني ما كتمشى ما حتى شي حاجة، كتحط الطوموبيل ولا كيحطك طاكسي وكتهبط كتعوم، الماء ديالها صافي وزوين. هادي واحد la plage اللي هربت لينا اول مرة كنكتشفوها، سميتها ثراثاروميد. كنتمنى نكون نطقتها مزيان. جاية ما بين كالابونيتا والمقطوعه، الهبطه ديالها على الجبل، ماشي دغيا دغيا، ماشي كتحط الموبيل وكتهبط، لا كتهبط واحد الهبيطه. راه هي مورايا ما كتبانش انها صعيبة، ولكن واحد الماء ما يمكنش شحال صافي وكيحمق، وكتكون خاوية وزوينه بزاف بزاف. شنو مورانا. شوف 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 الخير، شوف. جمال شوف شوف، شوف. خطير، جوج حجرات دايز فيهم الماء صافي كيحمق، واو. هذه اللي مورايا بلاج المقطوعه، بلاج اللي زوينة بزاف، الهبطه ديالها قصيرة زعما دغيا كتهبط، ولكن حاد واحد شوية في واحد الدورات، يعني الواحد خاصو يهبط غير بشويه، ولكن الماء ديالها الصافي كيحمق. واحد la plage اللي كتعجبني بزاف، ما يمكنش نجيو الحسيمه بلا ما نهبطوا ليها. واقيلا كنحلموا، ياك ما دورنا الفلبين. ما يمكنش، واقيلا كنحلم. درنا الفلبين، صافي وصلنا الفلبين. هذه اللي مورايا la plage إسلي، معروفة بالغطس، فيها واحد ال club كيديروا la plongée sous-marine، كنا درناها عندهم وشفنا مناظر كيحمقوا الصراحة بزاف، انما هي الماء ديالها زرق مغلوق، ماشي داك المفتوح اللي شفنا قبل. والطوموبيل حتى هي كتوصل تقريبا حتى حدا la plage، ولكن طاكسي ما كنظنش يكون كيوصل لانها واحد شوية خارجه على المدينة. هادي واحد la plage اللي سميتها الفخر، وسموها على ود هذيك الحفرة اللي كاينه تما في الجبل، عرفتوا الماء فيها راه كيحمق كيسطي، داير بحال شي piscine، انما المجيه ديالها جاتني واحد شوية صعيبة على الجبل. هي كيجيو ليها من la plage اسلي اللي يلاه كنا فيها، كيدوزوا على الجبل وكيدخلوا ليها، او بحال هكا من البحر الواحد يعوم احسن عوم. وهذه اللي مورايا la plage الصفيحه، بلاج اللي مشهورة بزاف هنايا في الحسيمه، حيت كبيرة وطويلة، كتجلس على خاطرك كتعوم على خاطرك، حتى هي زوينة للعومان بزاف، انما حتى هي كيجيني فيها الماء شوية زرق مغلوق، ماشي داك الزرق المفتوح اللي شفنا قبل. خلاص بالنسبة للطوموبيل accessible بزاف، كاين parking كتحط الطوموبيل وكتدخل تعوم، انما راه خارجه على المدينة، يعني طاكسي كاع ما كيوصل. الدار وهادي. حطني من jet ski. لا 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 لا، حطني من jet ski وخداه راسو، قال لي سيري لل bateau. عايش الحياة وخليني انا على غدار. دابا كيدير ليا السم، كيقول لي هادشي شوف اش كديري، حتى انا ما بغيتش ندير هادشي معاك، شدني الدوخه. ديال الغدار، حطني من jet ski حيت ما بغيتوش يزرب بزاف. ويلي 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 ويلي، شي دار ما يمكنش. عندك التليفون والحوايج. ويلي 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 ويلي. الفوتو بزاف نسحاسنو. استغفر الله. دوشني، لا ماشي مشكل، انا جينا للبحر. عندك غير التليفونات وصافي. وناري دوشتي لينا ناري، دوشتي. كلشي زق. سالينا هادشي، vraiment l'activité كيف ما قالت غيتا، ما عرفتش قالتها في يوتيوب ولا قالتها في انستغرام، mais احسن activité درناها ديال البحر. انستغرام ياك؟ درت story. احسن tour بال bateau درناه في المغرب كامل، عرفتي؟ وكيحمق، البحوره واعرين بزاف. الشاف ديالنا. ال capitaine ديالنا. مرحبا بكم حسيمه. لا لا. tout le monde. لا. tout le monde، كلشي مرحبا بكم عماد. تهلا في كاع الناس اللي تحياتي. كيجيو ياك. ان شاء الله مرحبا بكم، معروف عماد. عماد. capitaine. مرحبا، لا لا يخطيك، شكرا. شكرا. على أخي، كل شكرا. شيء. لا لا. مرحبا شكرا. بكم، تحياتي. الدورة كانت زوينة بزاف، شفنا شي حوايج اللي vraiment بقينا الطريق كاملة حنا ماشي كنقولوا واو. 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 ال bateau صغير واعر، bien équipé، فكيدخل لكاع يدخل لكاع البلايص. البلايص. عرفتي كيقرب بزاف، تبارك الله. سي عماد ال capitaine واعر، عرفتي تيحطك نيشان في داك البلاصة اللي الواحد باغي يعوم فيها ولا باغي يشوفها. والله الا profitينا بزاف بزاف وعجبنا الحال لواحد الدرجة خياليه. وخلاص، هاد les images اللي شفتيو كاملين سي امين هو اللي كان كيصورهم لنا وسط البحر. عنده واحد بكم عندنا. la page واعره، عرفتي كيصور داكشي كيحمق ديال الحسيمه وما كيبانش، كيحشم. اول مرة غادي يبان. غنخلي لكم la page انستغرام bien sûr باش تدخلوا تشوفوا داكشي كامل ديال اللي كيدير. شكرا على كل شيء. شكرا. دابا كون كنتي نتوما في بلاصتي شنو ديروا مع غيتاتون؟ فوق ما تجلس في شي بلاصة تاخذ les pâtes، شنو تقدروا ديروا مثلا؟ هذا دليل على انني فاش كنحب شي حاجة كنحبها بصدق. دابا دورتيها لي، زعما راه مقصوده مقصوده زعما. المهم انا ضروري تبدال الطاجين ديال الكروفيت. قولي بيل. انا ضروري تبدل. آه ناري، مقصوده تاني. لا ما مقصوداش، ما مقصودة، كنقصد الماكلة الماكله. انا لله ود احمد كان راجل مزيان. انا كروفيت بيل بيل، هي les pâtes en face مع المرسى. مازال les activités ديالنا مستمرين لهذا اليوم. واخا تعبنا لكن عينا الروح صراحة. ديالنا ما عياتش من ولكن هذا النهار الحسيمة. قلنا صافي خصنا نديرو كلشي هذا النهار هذا. حيت هذا هو النهار التالي ديالنا هنايا. tu es obligé انك دير داكشي اللي اي ما حاجة بانت لك فيه. خاصك تبان لك خاصك ديرها. مشات بدات كتمشي الهضرة واحد شويه. المهم دابا غادي نديرو les quads، غير تاتون بغات دير ال quad وانا لاول مرة باغي نجرب ال buggy. اه c'est bon، مزيان بزاف. لا. la grande taille هي هذيك. مزيان. مزيان. مزيان، 5 5. ايوا سيدي. جيتي وما لقيتيش راسك هكا كلك عامر غبرة من خارك داير بحال عارف هكا. راسك ما درتي لا عارف راسك l'activité. شوف شوف شوف. لا quad لا والو، تنفضني نولي انا غبره. ولا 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 ولا. شوف نيفك اللي كاين، شوفوا نيفو، شوف شوف شوف. ضروري يكون معنا السي امين. الصحة والراحه. حاضر شكراً نهضر بزاف كيصور على لنا كل ستوريات شيء. وفيديوهات. شكرا على كل شيء، والله داكشي لازم واعر تمشى، ولكن والله انت ممتعة بزاف. كتصور ليا برجلي، ناري ناري ناري، خاصك تشوف راسك. وشوفي راسك. Incroyable. شوف شوف، ولا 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 ولا. ما يمكنش. شوف شكون كيعيب عليا، شوف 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 على حاله. ولي ولي، عرفتي انت راه ار ار. أر أر، بلاتي بلاتي بلاتي، حيد نضاضر حيد نضاضر حيد نضاضر وحيد نضاضر. انا الاولى. وحيد. Les femmes d'abord. يلا. Les femmes d'abord. صافي. هي ولات عندك بيض. صافي ساليتي، ويلا حيد. ولي ولي ولي. شوف شكون كيضحك عليا، شوف شوف ال moustache كي داير، شوف ال moustache شوف ال moustache. عندي moustache. يا موستاشا يا موستاشا.